السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة زيزوتك. في الفيديو ده بقدم لكم مراجعة لهاتف من الفئة الاقتصادية، ودي هتعتبر أول مراجعة فعلية للقناة لأي هاتف، وهو هاتف سامسونج جالاكسي J1 ميني برايم. الهاتف ده أنا اخترته مش عشان يعني شاشة ولا إمكانيات جامدة جدا، بس عشان خامات التصنيع، وإن هو أثر في السوق المصري وحقق مبيعات فعلا. خليكم معانا. مخرج 3.5 ملم بتاع السماعات. بنفتح الهاتف وليه نظام فتحتين، ممكن تفتحهم من الزرار بتاع سامسونج او زرار الباور بالشكل ده. الهاتف جاي بنظام اندرويد مارشميلو مش لوليبوب. عشان نتأكد بندخل على الضغط بالشكل ده حول الهاتف، معلومات حول برنامج إصدار أندرويد 6.0.1. ودي حركة كويسة من سامسونج، إنها بتحط أندرويد 6.0.1 في موبايل من الفئة الاقتصادية، فئة تحت 1500 جنيه مصري. دي كانت كل حاجة عن السامسونج جالاكسي J1 ميني برايم. وفي النهاية بنحب نقول لكم شكرا على حسن استماعكم. كان معكم زيزو من قناتكم على اليوتيوب زيزو تك. لو عجبك الفيديو دوس لايك، ولو مكنتش عامل سبسكرايب اعمل سبسكرايب. ولو ما عجبكش الفيديو قولنا السبب تحت في التعليقات. ولو عايز تستفسر عن اي حاجة برضو قولنا السبب برضو تحت في التعليقات. وتابعنا على الفيسبوك وبرضو على اليوتيوب.